هذا عنجوره ضرب اختك نهاد وطلقها، واحنا رحنا له هم ضربنا. ها، طلق اخت نهاد؟ اي، واريدك تروح له تخليه يسحب، واذا انسجنت انا طلعت. ها، كان ما طلبت عندنا الصلاحيه، احسب حسابك، يمكن حتى فصل راح تفصل. عادي افصل، بس اريدك تروح تكسره تكسر، هي خربت السالفه، اختك وطلقها. يلا كان رايح له. يا ها، شنو ضربكم الحقير؟ وليش مو بس ضربنا، طيح عظمه وضربني بوكي، احس اعدادات عقلي كلها تخربطت. من عسى بالكسر، زين وانتم هم ضربتوه؟ يا ابوي انت يمكن حوله، هو هاي الوجوه مال واحد ضارب، هو علوان ضربه بوكس واحد وتورط. شنو؟ ها، شنو هاي؟ شنو هاي؟